صباح الخير عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. وهنا رجعت معكم باش نشارك معكم فيديو اخر ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وما المهم كنشكر الناس كاملين اللي كيتبعوني واللي كيشجعوني، وكنقول لهم شكرا ومرحبا بالناس الجداد. عاوتاني كنقول لهم مرحبا والف مرحبا. المهم اليوم خرجت وجيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. قلت المهم جاية نغسل السياره. المهم وقفت شوية هنايا باش نغسل السياره، اليوم ما خدمتش، وقلت نشارك معكم هذا النهار هذا. قلت غادي نمشي لواحد البلاصة وبغيت نشاركها معكم، واحد البلاصة فين كنت خدامه قبل بعدا ديالهم، ولكن دابا رجعت في بلاصة اخرى قريبه فين كنسكن انايا. قلت لهم بحال اللي رجعوني تمايا، ولكن هذيك قريبه ليا اللي راني فيها دابا. ودابا غادي نمشي نشوف هذيك الخلفة ديالي القديمة والو والاخر الا لقيتها عاد. والبنات اللي كنت خدامه معاهم عاوتاني بغيت نشوفهم، حيت بزاف هادي ما شفتهم من بديت هنايا. صافي ما راك عارفين، مع الوقت، مع كان رمضان، صافي ما كانش عندي الوقت من باش نمشي نشوفهم. وهذا النهار قلت لهم فاش يدوز رمضان غادي نجي نشوفكم. ودابا بغيت نشارك معكم هذا النهار هذا. دابا دزت الاول نغسل الطوموبيل، ولكن البارح دزت على واحد الكاميون فاش كنت خارجه من الخدمه، كيدير كيطحن هذاك داك ديال البنية وطار لي كامل على السياره. ودابا جيت نرشها غير بالماء شوية هكا ونمشي عندهم. وهانتوما معايا نشارك معكم داكشي اللي غادي نقدر عليه. جيت نغسلها، نرشها شوية بالماء وها. وانا جيت نغسلها ولقيت تما هذا شريتو لها هذيك الخفة ديالي. انا رشها دغيا بالماء ونمشي. واحد البنت عارفه الا غادي نجي، كان وانا قلتها لها، قلت لها غادي ندوز عندكم. ايوا الاخرين ما عارفينش، حتى هي ما عارفاش الا غادي نجي عندها، ولكن ما عارفاش النهار اللي غادي نشد فيه فيشتا، داكشي باش ما قلت لهم والو. وانتم معايا يا البنات. رديتها جديدة، شوف قالي من الداخل خصني ندير لها داك النفس، ولكن ما عنديش الوقت دابا. هاي ولاد جديدة. دابا شوفوا اسمو درت لهم، وجدت لهم في الدار جوج بحال هادو اللي درت، وواحد بسكوتشو درتو لهم باش نديه. انا هنا البنات شاده الطريق هنايا، هذه الطريق ديال الروضة دي وعرا. هنايا بزاف ديال كامبينات وداكشي، هاد الطريق كاملة nationale 340. الصراحة فيها المنظر زوين. تما كنت كنمشي هاد الطريق اللي كنت كنشد لما كنمشي للخدمة. هنايا بزاف ديال الكامبينات، كلشي هاد الطريق فيها غير camping camping، واحد حدا واحد، وصراحة زوينة حدا البحر. دائما كنت كتشد هاد الطريق عامين وانا كنشدها، حيت كنت خدامه تما عامين. وهاد العام دخلت في هاد هنايا قريبه ليا، واحد طلبت منهم يردوني هنايا قريبه. هذا camping هذا اللي كتشوفوا هنا البنات. هذه هي الدخلة ديال فين كندخل الخدمة، راني قريب نوصل. غندخل هنايا لامورا سميتها الطافويه. صراحة ما راني قريبه دابا. هاد البلاصة هادي كاملة ديال السياح وداكشي. صراحة بلاصة زوينة كتعمر في الصيف. هنا الدخلة ديال ال camping، وانا داك ال pueblo ها هو هنا ال camping. Bueno هنا البنات غادي نوريكم شوية ديال هادو داروهم جدادين. شوية ديال بحال هادو داروهم جدادين. هادو هي كتوريني مع انا فاش كنت خرجت العام، bueno هاد العام عاد كانوا كيعدلوهم في المشتى، حيت المشتى كيبلعوا. ايوا دابا من مشيت تما ولا وراتهم لي، حيت هادو داروهم جدادين وبقات كتوريني. صراحة زوينين واعرين movejones هادو فين كيديروا، صراحة داروهم واعرين واعرين، عجبوني هادو جدادين. بحال هادوك ديال كيكريوهم هكا، فيهم كوزينه، فيهم دوشه، فيهم lavabo. Bueno، فيهم كلشي، صالون، فيهم تراسة، فيهم جوج بيوت، واحد كبير وواحد هذا ديال البزاوز، جوج ديال جوج صغارين وواحد ديال الكبار. وصراحة واعرين، انا عجبوني هادو اللي داروا جدادين، داروا لهم واحد الديكور زوين، تلفازة، clima، فيهم كلشي، فيهم تلفازة، فيهم clima. بقات كتوريني زعما كيفاش دايروا لهم، وهذا داروا لهم ديكور زوين. معنا فاش هاد العام فاش ما دخلتش معاهم، هادو بدلوا الطوابل، بدلوا كلشي، الكراسة كانوا بويض الكراسة، ودابا داروهم في الكحل. وهنا التراسة، هادو كاملين داروهم جدادين، هادو اللي كتشوفوا هنايا. وانا راكم عارفين دابا حيت الصوت، حيت كنا كنهضروا انا وياها وداكشي. هادو داروا لهم التراسة، داروا لهم جوج ديال البيبان، داروهم صراحة واعرين. Recuerdo. وهنا عاود هادو داروهم عاود وحدهم، عاود واحد الجهة أخرى، هادو عاوتاني بدلوهم عاود. كانت كتوريني عاود هادو اللي داروا جدادين، عاود زوينين، راهم كيطلعوا على البحر كما كيبان لكم هنايا. زعما بلاصة واعرة. ها هي كتوريني زعما حيت هادو جدادين بدلوهم. فاش العام اللي داز، bueno، الصيف اللي داز، مش تا bueno، شهر 11 حنا سالينا، هادو دارهم كاملين جدادين. صراحة داروا لهم ديكور واعر زوين، عجبوني الصراحة. ودارهم كبارين، فيهم جوج ديال الصغار وواحدة ديال الكبار كما كيبان لكم هنايا. وداروا هاد mesa وفيها الكراسة وفيها الصالون راكم عارفين، وفيها تلفازة، فيها كلشي، المنظر واعر هاي كما كيبان لكم هنايا. وال playa راها حداهم، والجبل حداهم، كلشي حداهم. زعما عنده جا في واحد البلاصة واعرة. هنايا خدمت هاد البلاصة كاملة، وكانت كتوريني. مشينا انا وياها تسارينا بزاف، درنا. انا البنات كما كيبان لكم انا خارجه دابا، جلست معاها شي جوج سوايع ولا 3. وهنا البنات دابا ساليت معاها وراني غادية دابا، غادي نوقف نتغدى. وعاوتاني شاركت معكم واحد شوية ديال هاد البلاصة هادي فين من دزت قبيلة اللي وريتكم هذيك الكامبينات كاملين، راه فيها حداها واحد buffet libre، وتما وقفت وجلست فيه تما تغدينا واحد المرة. راه كنت صورت لكم شحال هادي انا ومحمد فاش درنا تغدينا تما واحد المرة، دائما كنت كندوز عليه. ايوا كنت بوحدي، ايوا مع الدراري كلشي في المدرسة وكلشي، وانا كنت دايزه كان وقت الغدا ودزت جلست تغديت وعاد مشيت للدار. مشيت خرجت ساره من المدرسة ومشينا للدار. المهم خرجنا شوية، خرجتهم شوية وداكشي. ها هي ديك البلاصة هادي دايرة بحال ديال باريس، صراحة زعما زوينة البلاصة. وعلى شميشه كي دايرة. جيت دابا عاد ساليت مع الخفة ديالي، وانا اللي كانت خفه ديالي، وراني دابا في الروضة ديال هنا لواحد هذا كما كتشوفوا هنايا ديال ال restaurante. ما كنت جالسة معاها، شدتني تما شي جوج سوايع ولا 3 وكتهضر معايا وهذاك الشيء، وانا جلسنا انا وياها. المهم دابا عاد باركيت هنايا. ايوا ودابا جيت لهنايا ناكل شي حاجة، وقلت نشارك معاكم هذا الفيديو هذا عاود. داكشي اللي دات هاد النهار غادي نشاركو معاكم. على الطريق الروضة دي بارا ها هو. Restaurante chino، ها هي الطريق ديال ال nacional 340 340. الصراحة زوين، جينا له واحد المرة، كنت كندوز عليه دائما فاش كنت كنمشي للخدمة، واحد النهار جينا له. عامر وانا راه 3 دابا. نشارك معكم داكشي اللي غادي ندير. هاد buffet libre. صراحة عندهم خضر هذا الشيء كامل. وانا هذا اللحم عندهم كل شيء، اي حاجة دورتوا عليها تلقاوها هنا. هذا السوشي، وانا نصور لكم شوية. هادو الشلايض وفروتا. السوشي هادو الشلايض. هذا postre. البنات غادي نوريكم واحد اكسيون داروا جديد هنايا في هاد البلاصة هذه. وقيلا هاد البلاصة كي سميتها سان فيسنتي دي لوس. ها هو هنا في هاد البلاصة راهم كيديروه عاد كيفتحوه اكسيون جديد. هذا الصراحة قريب للاخر، قريب الفيندريل وفيلانوفا، قريب الفيندريل وكونيت سيغور كالافي، قريب لهم. قريب كما قلت لكم قريب الفيندريل والفيلانوفا وكالافي. الصراحة واعر. مشيت وقيلا هاد البلاصة سميتها سان بيسينس دي لوس كورتيس ولا كيف سميتهم. الصراحة كندوز على قريب لكسميتو قبل ما نوصلوا لكسميتو رودا دي بارا. من كنجيو من فيندريل قبل ما نوصلوا للرودا دي بارا راه كاين تما كوماروغا سميت هاد البلاصة واقيلا. ايوا الصراحة داروه قريب لينا. انا بعدا قريب ليه، كنت كنمشي حتى لهذاك اللي في اوسبيتاليت ولا لهذاك اللي في فيا فرانكا ولا ديال طاراغونا. هادو هما اللي كانوا شوية قراب ليه. والصراحة دابا هذا داروه زوين، داروه قريب في كوماروغا واقيلا، راه على الطريق حيت كندوز عليه من كنت كنمشي للخدمة كندوز عليه. وبغيت نشارك معكم هاد الاخر. بصراحة كامل الناس اللي ساكنين فيندريل وهذاك غادي يجي لهم قريب، فيندريل وكالافي وسيغور دي كالافي وكونيت ومونو، هاد البلاصة كاملة اللي قريبه صراحة قريب لهم. راهم عاد كيعدلوه عاد مونو كيعمروه. وهانتوما معايا دابا عاد جيت حدا المدرسة فين كيقرا. غنخرج ساره شوية د الريح دابا في العشية. المهم البنات كما كيبان لكم كما قلت لكم راني حدا المدرسة ديال ساره، شوية د الريح ناض دابا. جيت نهزها من المدرسة، جلست هنايا في القهوة نشرب واحد كاس القهوة ونمشي نهزها ونمشي. ايوا شاركت معكم هذا النهار هذا ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وحتى شي فيديو اخر ان شاء الله نشارك معكم عاوتاني باش كنقدر كنشارك معكم. ونتمنى لايكاتكم وتشجيعاتكم.